عندنا واحد لابليكاسيون لينيير في 2 غادي نشوفوا واش هي كونتينيو. خدامين دابا على ليسباس دي بولينوم ار اكس. في الديبار عندي لا نورم 1 وفي لاريفي عندي لا نورم انفيني بي اسوسي سا ديريفي بي بريم. لابليكاسيون راه ناتورالمون الي لينيير. علاش؟ لان لا ديريفي اي لينيير. غادي ندير واحد الرابيل شنو هي لا نورم 1 ولا نورم انفيني وشنو بغينا نبينو. عندنا بي البولينوم اللي يتكتب على الشكل ان اكس ان ان سوبيريور ا 0. لا ديريفي ديالو غادي تكون هي ان ا ان اكس ان موان 1. ديماري من ان ماشي مشكل. ولا نورم ديال لا نورم 1 هي لا سوم ديال هاد لي ا ان بالنسبه ل بي. ولا نورم بي انفيني هي الماكس ديال لي ا ان ان سوبيريور ا 0. حنا شنو بغينا نبينو؟ الا كان باش نبينو بان في 2 اي كونتينيو، شنو هي الموتيفاسيون ديالنا؟ خاصنا نبينو بان في 2 دو بي انفيني انفيريور لواحد الكونستانت سي مضروبه بي لا نورم 1. هنايا في 2 ديال بي راه هي بي بريم. هادشي اللي خصنا نبينو. وعندنا بي بريم بلا نورم انفيني هي الماكس ديال هذا ان ا ان. الماكس ديال ان ا ان سوبيريور ا 1 و بي لا نورم ديال 1 هي لا سوم ديال لي ا ان. هادشي اللي خصنا نبينو. وهادشي راه فوق. علاش؟ لان الا خدينا نقدروا نعطيو واحد الكونتر اكزامبل. ناخذ par exemple p de x égale à xn. La dérivée ديالو p' de x هي n في xn moins 1. شنو هو الماكس هدايا؟ هو هاد n هذا. هنايا ال n راه ما كايناش، راه انفيريور ل c. وشنو هي لا سوم ديال لي ا ان؟ لا سوم ديال لي ا ان هنايا راه عندنا لا نورم ديال بي هي عندنا واحد هنايا سي مضروبه في واحد كيلكو سوا ان، يعني ان انفيريور ا سي كيلكو سوا ان. وهادشي راه امبوسيبل. علاش؟ حيت هادشي كيلكو سوا ان سي اون في طوندغ ان بلوس لانفيني راه ما تبقاش عندنا هاد القضيه هادي، لان سي راه هو ان ريال بوزيتيف. Et par conséquent, rah phi 2 n'est pas continu. هي العبارة linéaire. علاش؟ d'après la dérivée. La dérivée راش نعرفوها linéaire. غنشوفو دابا واحد لابليكاسيون في غادا من سي 0.1 مينيو د لا نورم 2 ل R. هادي راها فورم لينيير اف اسوسي لانتيغرال من 0 ل 1 ل x f دو x دي x. لوبجيكتيف ديالنا هو نبينو بان في اي كونتينيو، و الا كان ممكن نعطيو لا فالور اكزاكت ديال لا نورم سوبوردوني شحال كتساوي. اول حاجه غادي نبين لا لينياريتي سوا اف جي appartient 0 1. نحسب في ديال اف بلس لامدا جي هي اكس اف بلس لامدا جي وهادي راه هي في ديال اف بلس لامدا في جي. دونك هاد في اي لينيير. دابا بقات لينا لا كونتينيويتي. باش نبينو لا كونتينيويتي خاصنا نقلبو على نبينو ليكزيستونس ديال واحد الكونستانت
C tel que feed F. هنايا R لا نورم نخدم لا فالور ابسولو انفيريور ل C فوا لا نورم ديال F 2. عندي في ديال F هي l'intégral من 0 ل 1 x f de x dx. هادي انفيريور ل 0 1. غادي ندخل لا فالور ابسولو ونايا غادي نخدم ديك القاعده ما بقيتش عاقل على سميتها واش كلشي شوارز ولا ما عرفت ما بقيتش. عندنا هادي انفيريور ل 0 1 اف او كاري ان دومي مضروبه هادي اللي غنطبق هنايا اللي هي هادي انفيريور ديال الاف لا نورم 2 فوا جي في لا نورم 2. علاش فكرت نخدم بهادي؟ لانني هنايا راه خصني نلقى واحد الكونستانت مضروبه في اف 2. وشنو هي اللي تعطيني هاد لا نورم اف تما لا نورم اف 2 راه هي هاد اللعيبه هادي ديال كوشي شوارز. انايا عندي الانتيغرال من 0 ل 1 اكس كاري دي اكس هي اكس 3 على 3 هي 1 سور 3 هي 1 سور راسين دو 3 مضروبه في اف لا نورم ديال 2. دونك هنايا لقيت بان فيد اف انفيريور لواحد الكونستانت اللي هي 1 سور راسين ديال 3 مضروبه في اف 2. دونك اف اي كونتينيو. دونك لا نورم سوبوردوني راها انفيريور ل 1 راسين دو 3. هنايا واش نقدروا نلقاو بان لا نورم ديال لا نورم سوبوردوني ايغال اكزاكتومون ل 1 سور راسين دو 3. هنايا لاحظوا معايا الدراري واحد القضيه. هنايا لا عوضت عندي بعدا هاد لا نورم سوبوردوني ديال في غتكون سوبيريور كتكون سوبيريور لان هذا هو السوب على سوبيريور لفي. غناخد هنايا ناخد اكس لا نورم ديال اكس 2. واخا نحسبو هاد في اكس في ديال اكس حيت هنايا من كنعوض راه كتجيني الى فكرت باش هاد اف دو اكس نعوضها باكس لان هنا من كتجيني اكس كاري باش كانتيغري كتجيني اكس 3 على 3. دونك من كنعوض بالواحد راه كتجيني المهم واحد ل 3. المهم انا تنقلب على شي لعيبه اللي تعطيني 3 تما. في دو اكس هي غنعوض اف باكس الانتيغرال 0 1 اكس كاري دي اكس اللي هي 1 سور 3. ولكن ما ننساش راه نقسم على اكس 2. لا نورم ديال اكس 2 هي الانتيغرال 0 1 اكس كاري دي اكس على 1 دومي. وهادي راه ديجا حسبتها هي 1 سور راسين دو 3. وهادي شنو تعطيني لا نورم سوبوردوني ديال في سوبيريور ل 1 سور 3 على 1 سور راسين دو 3. غادي نسامبليفي غتعطيني 1 سور راسين دو 3. هنايا لقينا لا نورم سوبوردوني ديال في انفيريور ل 1 راسين دو 3 و لا نورم سوبوردوني ديال في سوبيريور ل 1 سور راسين دو 3. دونك اون بو ديدوير كو لا نورم سوبوردوني ايغال اكزاكتومون 1 سور راسين دو 3. نتمنى تكون باينه هاد القضيه. هنا ليطاب الاولى بينت لا لينياريتي لان خص تكون عندي لا لينياريتي عاد نشوف نقلب على ديك لا كونستانت باش نماجوري. انايا كنت كنديمونطري لا كونتينيتي كنمونطري راه سامبل
هنايا خدامين في ار، داكشي علاش خدام بلا فالور ابسولو. صافي هنايا في اي كونتينيو، وهنايا لا نورم سوبوردوني. لقينا بان دابخي لا كونتينيتي لقينا بان في انفيريور 1 راسين دو 3، وعاوتاني عندنا في انفيريور سوبيريور في دو اكس. علاش هذا؟ حيت هو السوب راه يكون كبير بالنسبه لكاع لي فونكسيون، اون بارتيكولير بوغ اف ايكال ا اكس راه يكون سوبيريور. هادي لقيت 1 سور راسين دو 3 على 1 سور 3 على 1 سور راسين دو 3. ومن هادي وهادي كنستنتج بان في ايكال 1 راسين دو 3.